السلام عليكم، كيف حالكم يا جماعة؟ أنا ولولو اليوم وش راح نسوي؟ راح ننظف المسبح، بس يا جماعة احنا فكيناه علشان يعني كان في مويه شوي، احنا نخاف انه يجيها شيء ولا شيء، فعشان كذا احنا فكيناه خلينا حدايد هنا بس توسخوا. يا سلام عليك. وهنا بعد توسخ عشان هنا كان في غبار شديد. اي والله جانا غبار يا جماعة وعدم الدنيا كلها، والحمد لله على كل حال، قضاء الله وما شاء فعل. فراح نغسلها اليوم يا جماعة. انا بروح اجيب الليل. ايش راح فيها؟ راح انت اسمع، لبست ال shoes حقك، البس ال shoes. اي روح البس البس البس، يوسخ رجولك والله غبار. انتبه انتبه انتبه، انكب عليك انكب عليك. ايه قلت لك انا انتبه انتبه. يلا يلا روحي شغلي، لا البسي shoes ك اول، انا اروح اشغل. لولو لو شايفه هذا كان انهبلت. يا بابا الحق علي. يلا تعالي خلينا ننظف المسبح حقنا. ايوه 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 ايوه، بس كذا يا جماعة نبي نرشه خفيف عشان نقدر نطلعه حتى احنا على طول. Let's go. A few moments later. كفو بنتي، كفو كفو، تسمع كلام ابوها وتطيع ابوها وتغسل عن ابوها. ما قلت لي علشان انا اغسله. ايش انت من نفسك غسلتي؟ كفو، السلام عليك. ايه شاطرة يا حبيبتي. خلاص خلاص الحين يبي لها مساحة، اصلا تمشي علي انت يا بنت. خلاص الحين يبي لها مسح، تصدقين؟ يبي لها مساحة. لا لا تعبينا، خلاص خلاص. يمكن شايف نكملها تغسيل حوش. ها؟ والله؟ يلا وخري خلينا نغسل حوش. والله يا جماعة شكلها جت عليك. شوفوا الحوش كيف وصاخه. شوفون. انت روح جيب الممسحه انا. خلينا نفك هذا ليش كذا؟ والله يا جماعة تقل. دقيقة دقيقة دقيقة، ليه يكون خربان هذا؟ دقيقة. Okay جاي على جنب. ايوه لازم نطلعه فوق عشان يصير سهل. هي انت وين رايحة؟ ليش يا شيخ التغسيل؟ هنا شوف. اي هنا والله شوفوا يا جماعة. دقيقة وخر وخر، انا اقول لك. انا اقول لك يا بنت، انا عندي لك حركة حلوة. يلا تعالي من هنا من هنا، من اول شيء تعالي كذا توسخين الدنيا ترى. دقيقة انا اقول لك حاجة، وخري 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 وخري، لا رش عليك وخري. ايوه شوفوا يا جماعة، احنا غلط يوم غسلنا مسبح اول شيء، تدرون ليش؟ لأن حتى لو غسلنا المسبح راح يتوسخ من غبار الحوش، فقررنا ان نغسل اول شيء الحوش، والحوش ما ينظف الا لما تسوي الحركة هذه. سلام يا سلام. اوه ال keyboard حقك، ال keyboard ال keyboard، تعال خذيه، بغيت اروشه. ال keyboard حقك، shoes ك يا بنت؟ وين shoes ك؟ ال keyboard بعدين البسي shoes ك يا بابا. فرشه رايحة فيها. Okay okay شوفها، ننظف على شوي شوي. تغسيل الحوش يا جماعة ممتع والله ممتع، ولا اذا صار عندك شغل لا والله لا تقرب الحوش ولا شيء. هذه تعالي يلا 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 كملي كملي كملي. بابا ها خرجت المسبح معاهم. وين؟ خرجت المسبح معاهم. نركب المسبح؟ ايه. لا ما نركب الحين، تدرين ليش؟ لازم ننظف الحوش. ما شاء الله ما شاء الله، لا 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 لفينا لفينا. ايوه يا سلام عليك، غسلي المسبح انت وراسك، غسلي المسبح. كفو كفو والله كفو يا لولو. هذه وين رايحة؟ قاعدة في حركة أنا كنت أسويها. يلا وش الحركة؟ هذه حركة. أنا أدورها. يلا. لا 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 تدورين علي يا راسك طاح. انتبهي. لا لا يا انت والله انك مجنونة يا لولو. انت تسوين كذا والله جيت تعجبني. لا عجبتيني انا. لا لا يا بابا لا لا تسوي كذا. ها يلا وش والله حركة. والله مستغربين توتو وينها يا جماعة؟ توتو رايحة هناك عايشة دور. عايشة دور، مع ان انس ويويو طالعين يا جماعة مع عمهم، فتوتو مستغرب انا بروح اشوف توتو وينها. راحت معاهم. لا ما راحت معاهم، سووا شيء ثاني. شوفوا يا جماعة ولقينا توتو، وش فيك انت؟ سني. يا حرام سنها يوجعها يا جماعة. طيب حاول انك تشيلينها، روحي جيبي منديل، جيبي منديل. ما نقدر ما نقدر ما نقدر، ماما حاولت حاولت. ماما ما عندها التكنيك حقنا والتكتيك. ماما ما بتكنيها. بابا انا خليك. اي يلا جيبي المنديل يلا. بس هو يتهزز بسرعة. لا يتحرك بسرعة. طيب انت هذا شيء اللي هذا إيه؟ هذه تهزز واللي تحت يهزز. ماما هزت اللي تحت ما تهزز هذا. انا تحت هزز. شوفي شوفي بابا شوفي يا جماعة يتحرك، والله يتحرك قوة صح؟ بس من قدام احس انه هو متقدم زي الاسود. ها ها انا اللي حكى. يلا حركي. طيب اصلا يوجعك شكله يوديك الدكتور والله يشيله. اي بابا. خلاص بعدين بكره. لا لا. صوت. افتحي. ايه. لا منديل، لازم منديل. لا لولو مو كذا، مو كذا، لازم منديل. إيه، لازم منديل. لا ما ابي. انا اروح اجيب منديل. لا لا. بابا هذا يتهزز. تبين دكتور ها؟ اي. لازم دكتور والله، لازم دكتور تسوي تشيل على طول. مو الدكتور هذا. انا الدكتور. دكتوري. لا مو بدكتور. دكتورة، لا لا. دكتور توتو. لا. صديقك يا توتو. لا ما ابي. هذاك يعطيك ابره. ما ابي هذا. لا ما يعطيني ابره ترى يكذب، تدري وش؟ والله يعطيه ابره. ورب بس هي ما القرآن. تدري، تحسب ما هي ابره. لا شفته كذب. ها؟ يعطونك إبرة. شفتي هذاك حقه؟ ايه لا ذيك المرة اعطاني ابرة. كم شالوا سنك ويوجعونك ويعورونك. على سلامتك. يا جماعة يا هجينا جماعة. لا هذه ما تنفع معي، قاعد يقول اصبر يا لولو اصبر والله نشتري. اشوف قال والله نشتري لك جوال لو طلعه. اقسم ما ابي جوال، ما ابي. هجينا. هاي لا انا طلعت برا، بابا قاعد يا لولو يا لولو يا لولو. ترى ما يعرفون والله الحمد لله على سلامتك. طبعا خلعوا نصها ورحنا دكتور ثاني وسووا له تدري وشو؟ تدري وش سووا له؟ سووا له شو اسمه؟ حشوة. سوي لي. توتو. اليوم ناويين مسبح، اليوم بيكون تقريبا طول الوقت في المسبح، ايش رايكم؟ جاهزين انتم؟ المسبح الكبير. ايوه كذا المسبح الكبير يا حبيبي. اليوم العيال متحمسين، وين خواتكم؟ لا توتو خلهم يشوفون. حماس يا جماعة، امسك اللي انت، امسك اللي يا ولد، لا ينفلت اللي. كفو كفو، صدق هالولد. اي ولد. يلا يلا يلا، وين راحت؟ هلا هلا جت. شوفي هينا البالونات هذه راح نشيلهن اذا عبى فل. لا لا اصبر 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 اصبر، تحمس وتلبس. اصبري. معليش انا سباحي، انا يسموني لولو الغواص. لولو الغواص، نشوف عاد. يلا بسم الله بسم الله، الله يستر. الله لولو غواصه، لولو غواصه، روحي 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 يا غواصه. عنا والله انت اي زحلق، لازم يغسل عشان عاد. يلا يلا يزحلق. وش يزحلق؟ ليش يزحلق؟ حلو، يعني يصير اليوم المسبح الصابوني او المسبح الزحليقه. حلو. يلا ها لا انتبهي انتبهي. يلا يسموني لولو فاشلة. لا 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 لولو غواص بالعكس. صدق والله ما تقدرين. والله ما اقدر. شوف والله في فكرة لولو، نحط ملعب صابوني بعدين نفضي المسبح. لا عشان اقدر اغوص. لا بس نحط ملعب صابوني. انا في حشرة. ما في حشرة. طلقي طلقي، انت وسختي المسبح. اطلعي بس اطلعي. يلا اطلعي اطلعي يلا. تقدري تطلعي ولا لا؟ كفو كفو والله كفو كفو كفو، هذه بنت.